السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في لو موديول approvisionnement et gestion des stocks. Alors في الفيديو اللي قبل بدينا لا فونكسيون ستوك وشفنا لا ديفينيسيون ديال لي ستوك، لا ناتور دي ستوك، لي افونتاج، لي انكونفينيون اكسيتيرا. اليوم ان شاء الله غادي نبداو لي كو اندوي بار لي ستوك. للتذكير فقط باش تشوفوا جميع الفيديوهات اللي سبقوا شفنا في لو موديول ابروفيزيونمون وبترتيب، راه كنخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون، غير كليكيو عليه غادي يطلعوا لكم جميع لي فيديو. داكوغ، دونك شفنا اولا لي ستوك، ثانيا غادي نشوفوا لي كو اندوي بار لي ستوك، يعني المصاريف اللي كيتجلي عليها هذاك لو ستوك. داكوغ، والهدف من هذا الحساب هذا ديال لي كو اندوي بار لي ستوك راه هنا فين كاينه لا ميثود دو ويلسون. دونك الهدف منهم هو انني نعرف لو نومبر دو كوموند ا فير بوندون لاني، وايضا لا كونتيتي ا كوموندي. حيت مثلا الا قلت انا باش نيفيتي داك الخلاص ديال الترونسبور اشاك فوا نكوموندي بزاف، يعني في الكونتيتي نكومونديها كبيره بزاف، الوغ كي لا كومونديت الكونتيتي كبيره راه غادي تزادوا ليا لي كو دو ستوكاج باش مثلا نقاد لو ستوك ديالي، باش نكري اللوكال فين غندير مثلا السلعه، باش نخلص الناس اللي غادي يتكلفوا ليا بهذاك لو ستوك. داكوغ، وإلا قلت لا ما نستعملش لو ستوك ونكوموندي بزاف المرات في العام، راه غادي نقدر نزيد عليا مثلا لي كو ترونسبور باش نجيب مارشانديز. الناس اللي كيكومونديو مثلا جوج مرات في العام عندهم مصاريف ديال الترونسبور قل من الناس اللي كيكومونديو بزاف المرات في العام. داكوغ، يعني هنا خصني ندير واحد لا لوجيك، نعرف هذاك الشيء اللي يكون اوبتيموم، يعني ندير واحد الحساب مناسب، ما هو كتير ما هو قليل. اول حاجه غادي نشوفوا في لي كو اندوي بار لي ستوك هي لا ديبونس توتال دابروفيزيونمون، او لا كنسميوها ايضا دي تي ا، يعني دي ديبونس تي توتال ا ابروفيزيونمون. قبل ما غادي نبداو غادي نحلوا هاد الكلمه هادي اولا هاد النوميناسيون هادي. ديبونس راه يعني مصروف، توتال اجمالي ديال لابروفيزيونمون، يعني شحال انا كنصرف باش ندير لابروفيزيونمون، ولابروفيزيونمون هو غادي نشري سلعه وغنجيبها عندي لو ستوك. داكوغ، دونك غادي نقراو باش نفهموا اكثر. L'objectif de toute entreprise est de diminuer la DTA. Elle comprend le coût d'achat, le coût de passation de commande ou le coût de lancement, le coût de possession et le coût de rupture. دونك قال لك لوبجيكتيف، يعني الهدف ديال كل شركه او مقاوله انها تنقص من القيمه ديال دي تي ا. طبيعه الحال لان كل شركه كتحاول تنقص من القيمه ديال المصاريف، وهنا بالضبط القيمه ديال المصروف اللي كنستغلو باش نديرو لابروفيزيونمون. داكوغ، هاد دي تي ا يعني هاد المصروف شنو فيه لو كو داشا باش كنشري المارشانديز، لو كو دو باساسيون دو كوموند اولا كنسميوه الكو دو لونسمون ديال الكوموند، يعني باش كندوز لا كوموند لانها ماشي غراتويت، باش نعيط الفورنيسور باش نخلص هذاك الكوميرسيال اللي غادي يدوي مع الفورنيسور. داكور، مثلا ترونسبور، هادو كلهم كتسماو لي كو دو باساسيون دو كوموند. كاين لو كو دو بوسيسيون، بوسيسيون يعني باش نمتلك هذيك السلعه، باش نخليها عندي في لو ستوك ونخليها مقابله ومحظيه وفي يعني في جو مناسب. داكور، ايضا كاين لو كو دو روبتور اللي كيعني هادوك المصاريف اللي تقدر تحملهم لونتربريز الا مثلا كانت عندها روبتور دو ستوك. داكور، دوك الضائعات اللي غيمشيو لونتربريز الا كانت عندها اون روبتور دو ستوك. دونك دابا غادي نتعرفوا على بعض المكونات ديال هاد دي تي ا. غادي نستعملوه غير لو كو دو باساسيون و لو كو دو بوسيسيون. لو كو دو روبتور ما غاديش نستعملوه حتى هو، غادي نشوفوا من بعد علاش. داكور، دونك نبداو بلو كو دو باساسيون، كنرمزوا ليه ايضا بسي بي ا. سي كتعني كو، بي ا كتعني passation. نقراو شنو كيعني باش نفهمو اكثر. Il est lié à l'existence et à l'activité de la fonction achat. Salaire et frais de déplacement des acheteurs, frais téléphoniques et informatiques, etc. هاد لو كو هذا يعني مرتبط بوجود وطبيعه لاكتيفيتي ديال لاشا، لان الا ما كانش هذاك المصاريف ما يمكنش تكون عندي اشا. من بين هاد المصاريف يعني شنو يقدر يكون هاد الكود باساسيون، يقدر يكون سالير والفري باش يديبلاس هذاك لاشتور اللي غيمشي يدير لي مثلا فيزيت ديال الفورنيسور، راه غادي نخلصو بعدا حيت خدام عندي في شركه، غادي نخلصو باش يمشي يدير مثلا لا ريشيرش ويدير لا نيغوسياسيون مع الفورنيسور. ايضا مثلا لي فري باش يديبلاس باش يمشي عند الفورنيسور. ايضا لي فري تليفونيك باش غادي نعيطوا للفورنيسور ونبقاو خدامين معاه، لي بابي اللي كنطبعوا كنتبادلوهم مع داك الفورنيسور. ايضا الانترنت، تو سكي انفورماتيك، الماتيريال اللي كنستعمل باش ندير لا كوموند. هذا هو لو كو دو باساسيون، يعني الكل اللي كنستعملو اولا اللي كنصرفو غير باش ندير لا كوموند. داكوغ، ونجيبها عندي للشركه ديالتي. دونك غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا هاد لو كو دو باساسيون. Alors, كاين le coût de passation unitaire كنرمزوا ليه ب CPAU، وكاين le coût de passation global كنرمزوا ليه ب CPA.
اللي هو هذا اللي شفنا ديجا داكوغ. دونك هاد لو كود باساسيون اونيتير يعني شحال كتقام عليا اون كوموند. بغيت نعرف شحال لو كود باساسيون ديال كوموند وحده، و لو كود باساسيون الجلوبال راه ديال لي كوموند كاملين اللي انا دوزت. في التمرين غالبا كيعطيوني لو كود دو باساسيون اونيتير، يقولوا لي قلب على لو كود باساسيون. الا مثلا كانوا عاطيني لو كود باساسيون جلوبال وبغيت نعرف انا شحال هو لو كود باساسيون اونيتير، راه كنقسمو على لو نومبر دو كوموند. مثلا انا خسرت 1000 درهم، مثلا خسرت 1000 درهم في العام باش ندير لا باساسيون ديال لي كوموند. وشحال درت من الكوموند؟ درت مثلا 10، راه غادي ندير 1000 مقسومه على 10 غتعطيني 100 درهم. يعني ديك 100 درهم هو لو كود باساسيون اونيتير، يعني كوموند وحده باش ندير لا باساسيون ديالها كنخسر 100 درهم. هذيك 100 درهم كما قلنا فيها الكود ديال التليفون، كود ديال السالير اللي غنخلص هذاك الشخص اللي كيدير ليا لاشا داكوغ. وباش نلقى لو كود باساسيون جلوبال راه كنضرب لو كود باساسيون اونيتير في عدد ديال لي كوموند. مثلا كوموند وحده لو كود باساسيون ديالها اونيتير هو 100 درهم، انا درت 10 ديال لي كوموند غادي ندير 100 في 10، يعني الكود باساسيون جلوبال غادي يكون 1000 درهم داكوغ. وكما قلت لكم غالبا في التمارين كيعطيونا هاد لو سي بي ا او، كيقول لك قلب على لو سي بي ا داكوغ. ان راه هي نومبر دو كوموند في العام مثلا. دابا غادي نشوفوا لو كو دو بوسيسيون، كنرمزوا ليه سي بي او، coût de possession. Alors, le coût de possession, c'est les coûts générés par l'existence d'un stock dans l'entreprise. Immobilisation des stocks, salaire et charges du personnel, coût d'entretien du stock, etc. Donc, le coût de possession, c'est المصاريف اللي كنخسر انا ملي كيكون عندي ان ستوك في لونتربريز. لان اي شركه عندها ستوك راه غادي تخسر عليه الفلوس، غير مثلا فين تحطو هذاك اللوكال فين غتحطو راه هو كتخسر عليه الفلوس. الا كان هذاك خصو يبقى مدوره في الفلوس. مثال هنا ايموبيليزاسيون دي ستوك، يعني مثلا هذوك الرفوف فين غادي نحط المارشانديز، او الا كان خصو الضوء، الا كان خصو يكون بارد، او خصو يكون فيه واحد النيفو ديال الحراره، هذه هي ليموبيليزاسيون. ايضا سالير اي شارج دو بيرسونيل، لو بيرسونيل اللي غادي يقابل لو ستوك راه حتى هو كنخلصوه، حتى هو كيكون عنده دي شارج. لي كو دونتروتيان، لان هذاك لو ستوك ماشي غنحط فيه سلعه وغادي نخليه، لا راه غادي نقدر مثلا تخسر ليه شي حاجه ونعاود نصاوبها، غادي ندير ليه الميناج، هادو كيتسموا ايضا لي كو دونتروتيان. دونك هنا غادي نحاولوا نفرقوا ما بين لو كود باساسيون و دو بوسيسيون. لو كود باساسيون باش كندوز لا كوموند، يعني لي فري اللي كنخسر باش ندوز لا كوموند ونجيبها عندي لونتربريز. اون فوا لا كوموند عندي في لونتربريز او المارشانديز عندي في لونتربريز، هنا كنولي كنخسر لو كو دو بوسيسيون، يعني باش نخليها عندي في لو ستوك. دونك غادي نشوفوا كيلكو يعني سين و لا سينيفيكاسيون ديالهم. يعني هنا غيقدروا يعطيونا تي ما غنعرفوش شنو هي، لهذا غادي نشوفوا شنو كتعني قبل ما غادي نشوفوا لي فورمول باش نحسبوا لو كو دو بوسيسيون. دونك الا لقينا تي كتعني لو تو دو بوسيسيون، كتكون اون بورسونتاج. لو ستوك توتال موين كنرمزوا ليه اس تي ام. هادشي كامل غادي نشوفوا لي فورمول كيفاش كنحسبوه. دي هي لا دوموند ou la consommation annuelle. Q هي la quantité économique à commander. PU هو le prix unitaire d'achat. Donc d'abord كيف ما شفنا les formules de calcul ديال le coût de passation غادي نشوفوا les formules de calcul ديال le coût de possession. باش نحسب le coût de possession كيخصني le taux de possession. D'accord? Donc le taux de possession شنو كيساوي؟ كيساوي le coût de possession مقسوم على le stock total moyen en valeur. قلت لكم اي حاجه كنقراوها en valeur يعني en dirham. كتكون عندي مثلا en volume يعني بلا quantité، باش نلقاها en valeur راه كنضرب سوا في le prix d'achat unitaire او لا في le prix de vente unitaire. لهذا نقدروا نديروا le coût de possession على le stock total moyen fois le prix unitaire باش يولي عندي en valeur. D'accord? Donc غادي تقولوا لي كيفاش غنحسب هذا le stock total moyen. ها هي لا فورمول كيفاش كنحسبوه. دونك لو ستوك توتال موين كيساوي كيو. شنو هي كيو الا عقلتو؟ راه هي لا كونتيتي ايكونوميك ا كوموندي. داكوغ؟ دونك كيو هي لا كونتيتي ا كوموندي وكنقسمها على جوج. وغادي نشوفوا من بعد ان كيو يعني لا كونتيتي ا كوموندي راه كتساوي دي سور ان. شنو هي دي؟ دي راه هي لا دوموند ou la consommation annuelle مقسومه على ان. ان سبق وشفناه هنايا
قلنا هي لو نومبر دو كوموند. لهذا ممكن نعوض هاد كيو هادي نعوضها بدي سور ان، لان غنشوفوا فيما بعد ان كيو كتساوي دي سور ان، وهاد جوج هادي راه غتبقى في بلاصتها. اذا لو ستوك توتال مويان نقدر نخدمو بهاد لا فورمول ولا بهاد لا فورمول على حساب المعطيات ديال التمرين. داكوغ. دونك ومن هنا غادي نستنتجو ان لو كو دو بوسيسيون كيساوي لو ستوك توتال مويان فوا لو بري يونيتير فوا لو تو دو بوسيسيون. منين جبنا هاد الفورمول هادي هنا قلنا ان تي كتساوي يعني التو دو بوسيسيون كيساوي الكو دو بوسيسيون مقسوم على لو ستوك توتال مويان اون فالور. الا بغيت نخرج هاد المعادله هادي نخرج لو كو دو بوسيسيون راه غندير جزء الطرفين بجزء الوسطين. لو كو دو بوسيسيون هنا غنحسب بحال كاين تي على واحد، غادي تولي عندي هنا كو دو بوسيسيون وغادي نضرب تي فوا لو ستوك مويان اون فالور. هادشي اللي درت هنا. دونك ها هي تي ولو ستوك مويان ou le stock total moyen en valeur غادي نضربو في le prix unitaire باش يولي ليا stock moyen en valeur اللي هي هادي. Donc ce que je dois retenir c'est هاد la formule هادي، يعني le coût de possession كيساوي stock total moyen fois le prix unitaire d'achat fois le taux de possession. في التمرين كيكونوا عاطينا هادشي كامل ولو stock total moyen كنحسبو بهاد la formule هادي اولا بهاد la formule. D'accord. Donc هنا غادي نحاول نعوض le stock total moyen بهاد les deux formules هادو. Alors le coût de possession كيساوي le stock total moyen في بلاصه ما نكتبها هكا غادي نعوضها بهاد لا فورمول هادي. دونك غتولي عندي هنا Q على جوج يعني لا كونتيتي ا كوموندي على جوج فوا هادشي هذا غادي نهزو غنحطو هنا. هنا غير عوضت ستوك توتال مويان عوضتو بكيو على جوج. داكوغ. وايضا ممكن نستخدم هاد لا فورمول هادي، يعني في بلاصه ما ندير كيو غادي ندير دي على جوج فوا ان وغادي نضرب في لو بري يونيتير فوا لو تو دو بوسيسيون. راني هزيت هادي اللي كاينه هنا عوضت ستوك مويان عوضتو بهاد الفورمول هادي. داكوغ. ها هي دي على 2 فوا ان وهاد لو بري يونيتير داشا فوا لو تو ها هما حطيتهم هنايا. داكوغ. دونك لهذا باش نحسب لو كو دو بوسيسيون عندي دو فورمول، سوا ندير Q يعني la quantité à commander à la jauge fois le prix unitaire d'achat fois le taux de possession ou là la demande ou là la consommation annuelle fois le prix unitaire d'achat fois le taux de possession مقسومة على 2n. هاد لي فورمول خاصنا ضروري نحفظوهم. داكوغ باش يبقاو عندي في راسي باش نخدم بهم في الامتحان، ولا مثلا كيف ندخلوا الامتحان ديالنا نكتبهم حدانا في واحد الورقه باش نبقاو عاقلين عليهم. دونك هادو هما لي فورمول ديال لو كو دو بوسيسيون وشفنا ايضا ديال لو كو دو باساسيون. دابا باش نعرفوا لو كو جلوبال ديالهم جوج راه غادي نديروا الجمع. دونك غادي نشوفوا هاد الفورمول هادي لو كو جلوبال او لو كو دو جيستيون كنرمزوا ليه بالسي جي راه كيساوي لو كو دو باساسيون بلس لو كو دو بوسيسيون. دونك الكود باساسيون شفنا الفورمول ديالتو، بوسيسيون حتى هو شفنا لا فورمول ديالتو، وكاع المعلومات اللي كنخدموا بهم في لي فورمول راه كيكونوا عندي في المعطيات ديال التمرين. دونك لو كو جلوبال اولا لو كو جيستيون كيساوي لو كود باساسيون بلس لو كو دو بوسيسيون. الا لاحظتوا حنا قلنا هنا اننا كنستعملوا لو كو داشا باش كنحسب ديبونس توتال دابروفيزيونمون، كنستعملوا لو كو داشا لو كود باساسيون اي لو كود بوسيسيون اي لو كو دو روبتور. ولكن هنا لاحظتوا اننا ما استعملناش لو كو دو روبتور لان ما بين لي برينسيپ ديال لو موديل ويلسون ان كنتخيلوا ان ما غاديش تكون روبتور دو ستوك. باش يكون عندي داك الموديل ويلسون ما خاصش تكون عندي روبتور دو ستوك. لهذا قلنا هنا هاد لا ريمارك on n'intègre pas le coût de rupture car le modèle de Wilson est un modèle sans pénurie. pénurie يعني ما ستوك ما غاديش يخوى ليا في واحد اللحظه اللي انا ما معولش عليها. داكوغ. دونك هذه هي لا ريمارك وهادو هما لي فورمول الخاصين بلو كو دو باساسيون اي لو كو دو بوسيسيون. داكوغ. غادي نتلاقاو في الفيديو الجايه ان شاء الله باش نشوفوا ثانيا لو موديل دو ويلسون، ومن بعد غادي نخدموا واحد تقريبا 3 ديال التمارين باش نفهموا مزيان هاد الطريقه هذه اللي سهله بزاف. دونك لحد الان عقلوا على هاد لي فورمول هادو، راه غادي نشوفوا لا سويت ديال لي فورمول باش نخدموا في موديل ويلسون في الفيديو القادمه ان شاء الله. دونك من هنا لتما كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء ان شاء الله.